يقول لك واحد الإيمان بالقلب يا سيدي. شو الإيمان بالقلب؟ ما لا الناس بيقولوا فكروا كان الإيمان بالقلب، كان الإيمان بالقلب ولازم أنا أصلي. لازم تصلي. صحيح أنا قلت مش كل واحد بيصلي متدين، أما المتدين لازم يصلي. قلت صح، لأنه هسه بجي لكم على أنواع الصلاة. في صلاة اللي يعني بده يصحي حاله الواحد، أبسط ما أقول فيها يعني، اللي هي صلاة العادي مش العبادي. هسه بنحكي عنها. أما إنه المتدين يقول لك أنا والله مؤمن، يا سيدي لو أنك مؤمن بتصلي. المؤمن مستحيل ما يصليش، مستحيل المؤمن ما يصليش، مستحيل. ما في إيمان بدون صلاة، انسى الموضوع. ما في إيمان بدون صلاة.